متابعينا الكرام، اهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد. النهارده بقى هنشوي السمك ده على البوابير الجاز دي. هنرجع بقى لعيشة زمان وايام الزمن الجميل. السمك ده اللي احنا اصطادناه في الفيديو اللي فات، الناس اللي متابعانا يعني. يلا يا ابو ادهم، هنبتدي دلوقتي بقى ايه. السمك الصغير ده ما بيتفتحش، الكبير ده بقى هو اللي بيتفتح. لا انا هاخد صغير. نبتدي نحط كده، يا رب تكونوا شايفيننا برضه. يعملوا الصغير عشان الواد قد هما بيحبوا. انا هاخد صغير، استحيل الصغير. انا هاخد الصغير. مش عارفه والله، يا سردينه ولا بليس ولا اسمها ايه. اسهل اسهل. انا عايز السردين. يلا يا ابو ادهم بقى ساعدنا نعمل معانا الرز. ابو ادهم بقى يعمل الرز معانا هنا. هنعمل رز ايه؟ رز ببصل. اللي اهالينا كانوا بيعملوه لنا زمان بقى، رز البصل ده بينيل. حطها يا ابو ادهم على النار اما تتصفى بقى من الميه. عرفها تقولي ايه ندوشه؟ هنشويه بقى اهو. احلى سمك الصغير ده بتاع الواد ادهومه. اسمعوا كلام ادهم بقى واعملوا لايك واشتراك، متنسوناش بالكومنت الحلو. شكرا لكل الناس اللي بتدعمنا في الكومنتات وبتقول لنا تعليق حلو، وشكرا لكم، انتوا فوق راسنا والله. قطع البصل ده صغير برضو يا ابو ادهم. ده بصل اهو، وريهم برضو للناس عشان يعرفوا انت بتعمل ايه. مربعات صغننه بايدك كده. احنا هنجرب يا جماعه نشوي السردينه ولا البسارية دي، احنا مش عارفين هي ايه اصلا، بس هنشوف هيبقى طعمها ايه. وريني بس كده، اوريك حاجه. اعدل دي كده يا ابو ادهم. هنبتدي بقى نحط الزبدة. دي زبدة يا جماعة اهي. حط البصل بقى اللي انت بتقطعه ده. دلوقتي هنعمل الدقة. ساد المية اهي، هنحط مية هنا. ده توم وكمون وملح وشطة وتوم، ماشي. هنحط منه شوية برضو هنا اهو. ماشي. هنبتدي نملح السمك اللي هو الكبير ده اهو. هناخد بصم كده وهنملح قلب السمك اهو. حط في الرد عشان الدور ده لما يطلع نحط الدور ايه اللي بعد كده. يا ابو ادهم المعلقه اهي. الله عليك يا ابو ادهم. ابو ادهم النهارده بيساعدني بقى كده وبيعمل معايا الرز. انا اعمل معاك. اقعدي بس هنا، ده انت قعدتك بس ساكته بالدنيا. احلى عيشه ممكن تتخيلوها هي البساطه دي. الاكل البسيط ده والله بيبقى ليه طعم احلى من الاكل بتاع المطاعم ومن اكل بره. الاكل البيتي والبسيط ده اهو اطعم 100 مره من اكل بره. ايوه يا ابو ادم. لا احنا عايزينه بقى متحمر عشان يخلي الرز بني. هو دلوقتي البصله دبلانه بس لسه ما خدتش لون البني اللي هو ايه، اللي هيشرب منه الرز فلونه يتغير. ما ينفعش تكون لونها فاتح ولا لونها ذهبي، لازم تكون غامقه شويه. ده ليمون هنبتدي تحطه على الميه اللي احنا حطينا فيها الدقه دي. هنحطه بقى فيها ايه، هنعصر فيها ايه
ليمونايه كده، بس ليمونايه كبيره يعني. لو الليمون عندكم صغير حطوا ليمونتين. السمكه صغيره قد ايه؟ زي الفل اهو يا ابو ادهم، ايه رايك؟ هي أو بعمله سمك كده مع ماما وبابا. معلش بقى احنا بقى بنبهدلوا الدنيا في الرده ديت، بس كله ده ايه بعد ما نخلص هنشيل. بس يا ندى بص السمكة قد ايه؟ نبتدي بقى ايه نملى السمكه كلها بالرده كده، عشان ايه جسمها ده ما يمسكش في الصاج ده. والسمك الصغير ده ابتدى خلاص يستوي، هنشيله بقى. الصغير ده كده استوى استوى زي ما انتم شايفين كده بالظبط اهو. ماما السمك اهو هنحط في الرده كده اهو. طبعا الطبق الصغير شويتين بس ايه هيقضي الغرض بقى. هنخلص دور ونطلعه كده بقى حجازه لحد ما نخلص كله. طبعا ابو ادهم ايه نسى البصل، ما تعتمدوش على الرجاله في حاجه، بس الحمد لله لسه يعني. دي الرده شيلها. هنا الرز انا غسلاه اهو، مستنيه بس البصله لونها يغمق وبعد كده نحط عليها الرز. السمك بقى انا ما بحبش ان انا انزله في الميه على طول وبعد كده اطلعه، لازم اسيبه في التتبيله شويه عشان يشرب كده ولحمه يطرى، لانه صغير بينشف بسرعه. وهنا بقى عاملين بصوا سلطه، وهنا ده بتنجان مخلل وميه سلطه، وهحمر لكم البطاطس دي بس بعد ما نخلص بقى شاوي. اكتبوا لنا برده في التعليقات مين اكتر حد بتحب تاكل منه السمك المشوي، والقعده دي بتفكرك بقعده مين؟ ستك، مامتك، مين اللي كنت بتقعد جنبه وهو بيشوي كده وساعه ما يطلع السمك تاخد وتاكل وتجري؟ ادهم وندى بيعملوا ايه؟ بيلعبوا. دي نقلب عشان السمكية دي بصوا بقى انا بحب اعمل حاجة، انا بحب اجيب طماطمتين كده ولو في قرن فلفل بارد مش حامي بارد، وان انتوا ايه تقوموا حاطينهم وانتوا بتدبلوا البصلايه، تقطعوا الطماطم كده اهو. انا بستلم ولا دلوقتي بقى هنبتدي نحط الرز ده متنقي ومغسول. هنبتدي بقى نحطه فين؟ على البصل اللي هي دبلت دي، والطماطميه اللي انتوا شفتوني قطعتها. الطماطميه هتدي لون احمر بسيط كده، والبصل هيدي لون بني. نبتدي بقى ننزل كده بصوا اهو. فين المعلقه يا بودها؟ امسك كده. نبتدي بقى نقلب الرز كده اهو. انا بحب احط مرقه دجاج واحده بس في الرز ده، بتديله طعم. بحطها كمان قبل ما بنحط الميه كده زي ما انتم شايفين كده اهو.
هقوم مزوده بقى الميه كده. بسم الله الرحمن الرحيم. زي ما انتم شايفين قلب يا ابو ادهم. حطوا بقى شويه ملح وهنقلب برضو وندوق نشوف الحدق مظبوط، عايز ملح كده ونظبطه. طبعا ده الغطا بتاعه هنغطي بيه يعني دلوقتي. هنشوف بقى السمك اللي احنا حاطينه هنا. بسم الله الرحمن الرحيم اهو. السمك الكبير بياخد وقت شويه على البابور يعني مش زي الصغير عشان يكون استوى من جوه. وريني كده يا ابو ادهم. بسم الله الرحمن الرحيم. هنحط له شويه بقى ايه من الدقه دي، برضه الدقه اللي احنا عاملينها بتاعت السمك هنحط شويه كده، شويه كمان. وبرضه فص الثوم هيديله طعم. شفتوا المحشي كده هيبقى الرز ده طعمه جميل زي رز المحشي. تمام مظبوط كده. هنغطيه بقى اهو كده، هنغطيه نسيبه بقى لحد ما يغلي ونبقى نهدي عليه الايه النار شويه. بصوا بقى نبتدي ايه نطلع السمك كده. بسم الله الرحمن الرحيم. بصوا بلاش تحرقوا جلده من بره جامد قوي عشان ما ينشفش معاه. ندى بتغني. ابو ادهم بقى عمل لنا شويه رز. احلى حاجه ان يعني تتلم الاسره كده، يعني الاكل بيبقى ليه طعم. ايه رايك في الريحه يا ابو ادهم؟ جوعت ولا لسه؟ بصراحة كده الله يكون عن أهالينا بالوش. بص انت عشان شفت البوتاجاز والحاجات الحديثة عشان كده بتتكلم، لكن هم زمان كان هو ده وضعهم، ما شافوش الراحة. عشان مثلا الست بتاعت زمان يعني أمورين قدام بعض، واحد رز والتاني سمك وش وده نفس وده نفس وحاجة يعني كانت عيشة أهالينا بساطتها، بس كانت يعني فيها ايه مشاكل. أهالينا زمان كان بالنسبة لهم يعني ده متعة، يعني هم ما لقوش غيره. أيوه. طب هقول لك حاجة، تعال هات الغسالة العادية اللي هي بتنظف، بتخلي الغسيل حلو ونضيف وزي الفل، وحط جنبها الغسالة اللي هي الأوتوماتيك أو الفوق أوتوماتيك. هتحس انا ايه اللي انا بعمله في نفسي ده؟ جايب غسالة انا لازم تغسل وانا اطلع اشطف وكده. التكنولوجيا دلوقتي يعني ايه ريحت الناس. بصوا بقى هنبتدي نطلع السمك اللي احنا حطيناه في الايه في التتبيله ده اهو ونحط بقى اللي هو ايه اللي استوى الباقي كده. ونغير برضو اماكن اللي هو ايه بعيد عن النار شويه، ده نجيبه في جنب. اديله تقليبه واحده يا ابو ادم. اخر سمكتين بقى هم هنعملهم. دلوقتي بقى يا جماعه بصوا الرز خلص اهو زي ما انتم شايفين. استنوا عليكم. دلوقتي بقى هنبتدي نغرف ايه الرز اهو. بصوا
بسم الله ما شاء الله. بسم الله ما شاء الله. الفلفل يعني وجميل والله. بصوا تسلم ايد ابو ادهم. تسلم ايديك يا ماتا. ريحه وطعم صراحه. الصغنونة دي بتاعتي. الله. مشكله بقى البابور الجاز ده، الله يا ابو بصوا ادهم. بيخلوا بقى الحلل والحاجات تبقى شبه عامله ازاي. دي مشكلته. يا عزوز يا عزوز يا عزوز. ده الشكل النهائي كده يا ام ادهم. ده اكلنا النهارده، يا رب يكون عجبكم. سمك مشوي ورز بالبصل وسلطه، ميه سلطه، ده بتنجان مخلل وده جرجير وعيش. يا رب يكون الفيديو عجبكم